هذه النشرة حقيقية بالكامل، وكل ما يرد فيها حقيقي وواقعي جدا، ونحن جزء من هذه المؤامرة. هذه النشرة إنتاج مشترك بين النظام، يعني نحن، وداعش، يعني كمان نحن. مشاهدة ممتعة. مرحبا بكم أعزائنا المشاهدين في حلقة جديدة من استديوهاتنا في فرع المخابرات الجوية. لنبدأ بالعناوين. مظاهرات في كوريا الجنوبية. إصابة القيصر بمرض خطير. اختراع سيارات الخلافة. اتصال هاتفي بين الرئيس الأسد والخليفة. تزويد المعارضة بالصواريخ. طلب الرئيس الأسد من رئيس كوريا الجنوبية ضبط النفس بعد نزول آلاف الناس إلى الشوارع مطالبين بإسقاط النظام، واعتبر أن استخدام العنف بدون مبرر سيكون له تأثيرات سلبية. لذلك أمر العقيد الركن أبو بكر البغدادي بالتوجه مباشرة إلى كوريا لإنشاء الدولة المسيحية في كوريا واليابان، وبذلك سيكون للرئيس الكوري حجة لقتل الناس، ألا وهي مكافحة الإرهاب. أعلن مصدر مقرب من الكرملين أن القيصر الروسي بوتين مصاب بمرض الإيدز، لذلك يعتزم مغادرة السلطة بأقرب فرصة ممكنة، ولم تطلعنا المصادر عن سبب هذا المرض. وفي تسريبات أخرى أكدت لنا مصادرنا أن أسماء الأسد مصابة بنفس المرض أيضا، ولم يعرف أحد ما صلة الوصل بينهما. أصدر أمير العلوم اختراعا لسيارات الخلافة، حيث يتكون الاختراع من خرائط كاملة للشوارع بالإضافة لمنبه صوتي يستطيع معرفة اسمك، مثل: أخي أبو درداء لف إلى اليمين، أخي أبو درداء وراءك المطب، أخي أبو درداء طلعت ريحتك صار لك شهر مو متحمم، أخي أبو الدرداء سبيتك اتصلت بك عاود الاتصال بها، أخي أبو الدرداء لقد اقتربت من الهدف فجر نفسك. وهكذا فقد لاقى الاختراع ترحيبا واسعا ومبيعات هائلة، وقد وعد أمير العلوم بتطوير الاختراع ليكون بين يدي أسود الخلافة عما قريب. أجرى السيد الرئيس بشار الأسد اتصالا هاتفيا مع العقيد الركن أبو بكر البغدادي، ومعنا هنا في الاستديو الحاجة عارفة لتخبرنا تفاصيل أكثر. مرحبا حاجة عارفة. أهلا يا ابني. يا ابني اليوم تنوه شغلة لك مشاهدين، أنا ما بدي أغلط الكلام نور يا ابني، ولا هذا ولا هذا ولا أحكي حق طالع نازل ابني. القصة إنه رئيسنا هذا أبو بكر مشان يبارك له، ومثل ما بتعرف إنه أبو بكر البغدادي عنده ولد اسمه بكر. المهم اجى بشار قال له يا ابو بكر انه شراكتنا صارت تاريخيه، يعني انا بعد فتره ابني حافظ بيستلم الحكم وانت بتسلم ابنك بكر الخلافه، وهيك مع بعض بيقضوا على اي ثوره بدها تطلع بالمستقبل، واذا ضل شيء من الاسلام لسه ما تشوه هن بشوهوا ابني، عرفت شلون؟ وبهالمناسبه يفرحوا هن، وبلش بشار الاسد وزع على الشبيحه 500، والبغدادي صار وزع لبرع ايران، واقاموا الافراح وليالي الملاح ابني. مثل ما بتعرف ابني بكر ابننا بكر لك جمال حسن، لك شي بشهي لك ابني، شي بشهي شي كتير حلو لك ابني، لك جمال عيونه، لك سواد عيونه ايرانيه، بياض روسي، لك جسمه عراقي، لك طوله افغاني يا ابني، لك بتحسه نظريه مؤامره نظاميه. الولد مو طبيعي يا ابني. طيب حاجة عارفة، كيف هذا الولد قدران يعيش ضمن كل هالقصف؟ لك شوفك انت يا ابني، لك بعده ابوه دغري على روسيا لحتى يعمل دورة اعداد خليفة يا ابني. بتعرف انت تخريج هي الدورات تطلع من روسيا، وفي لها فروع بايران ابني، يعني فهي كلها فترة صغيرة وبيرجع خليفة قد الدنيا، كبير كتير ابني. شوفك بده يستلم خلافة وما يدرس ويتفوق، يا عم شو اجدابك ابني؟ بس عفوا خالتي، انت قلتي لنا ما راح تغلطي بالحكي، ليش هيك صار؟ ما شايف عشت لك وحصدك وين ما رحنا. والله لولا الكبلة عم تشبك ضمها بشلون كانت معكم حجة عارفة باستديوهات نشر نسيل. يلا سلام.
أعلن الرئيس الأسد إدانته الكاملة لصواريخ التاو الأمريكية الصنع، واعتبر أن تزويد المعارضة بهذه الصواريخ هو دليل العمالة، وخاصة بأن المعارضة تستخدمه في قتل جنود وأبناء الوطن. ويأتي هذا التنديد بعد مقتل أكثر من 50 جنديا عراقيا وأفغانيا و10 جنود من حزب الله وبعض الجنود الإيرانيين الذين كانوا في زيارة لأحد المراقد المقدسة للصلاة والدعاء ليحل السلام في كل العالم. بهذا أعزائنا المشاهدين نكون قد وصلنا إلى نهاية هذه النشرة، على أمل أن نلقاكم مجددا، والسلام عليكم. حاجي نحن مو قبل ما ندخل على السبيل مو قلت لك بلا سب واتفقنا ما نسب، ما بيعطوك هويتك ها.